عليكم وحياكم الله أساتذتي الكرام. معكم أحمد سعيد مؤسس هذه القناة، حاصل على شهادة البكالوريوس في علوم الفيزياء من كلية العلوم الجامعة المستنصرية. راح أوضح لكم اليوم الدرس الأول والوحيد المتاح باللغة العربية على موقع اليوتيوب حول كيفية إنشاء منظومة كاملة لعملية تمييز الأوجه باستخدام الماتلاب. لإنشاء هذه المنظومة الخطوة الأولى هي إنشاء قاعدة البيانات. لإنشاء قاعدة البيانات نسوي فولدر معين نسميه بالاسم اللي احنا نريده، واللي راح اسميه انا هنا database. بعدها ندخل للفولدر الخاص بقاعدة البيانات ونسوي فولدرات بأسماء الأشخاص اللي نريد نميز أوجههم. هنا أنا راح أسوي فولدر باسمي، والفولدر الثاني باسم البروفيسور أندرو أندرو. الخطوة التي تلي عملية إنشاء قاعدة البيانات هي الدخول للماتلاب للشروع بكتابة الكود البرمجي. حتى ما يصير حجم الفيديو كبير كلش راح أتجنب كتابة الكود البرمجي. اللي يحب يحصل على الكود كامل يقدر يتواصل وياي من خلال مواقع التواصل الاجتماعي اللي موجودة على القناة. أول خطوة نسويها بعد ما دخلنا الماتلاب هي تحديد فولدر العمل. فولدر العمل أنا مخليه على الديسكتوب تحت اسم Face Recognition. اختار Select Folder. بعد ما حددنا فولدر العمل نسوي سكريبت جديد حتى نكتب بيه الكود البرمجي اللي هو هذا السكريبت. راح أنسخ الكود البرمجي وألصقه بداخل هذا السكريبت الجديد. هسه صار عندي كود برمجي يعمل وفق خوارزمية فيولا جونز اللي تقوم بعملية تحديد الوجه البشري وتعقبه. يعني تحدد لي الوجه البشري وتخليه بالسنتر مال الشاشة اعتمادا على الكاميرا اللي متصلة مع الكمبيوتر مالتي. بعد ما كتبنا الكود البرمجي خلونا ننطر ونشوف طريقة عمل هذا الكود البرمجي. الآن وبعد ما انتهى الكود البرمجي من أخذ الصور راح ننتقل أو بالبداية نقوم بإطفاء الفيجر اللي ياخذ لي الصور ونكتب clear all حتى نقوم بعملية إزالة كل ما في الورك سبيس. ننتقل الآن إلى الفولدر الخاص بعملية الفيس ريكوجنيشن واللي راح نلقى صور محفوظة به حتى نقوم بعملية إزالة كل الصور الغير مرغوب فيها. هذا الفولدر راح نلاحظ إنه أكو صور نتائجها مو مثل ما إحنا نريد، فراح نزيلها. طبعا ندوس على الكنترول كليك أيسر بالماوس حتى نحدد هذه الصور. ننزل الأسفل عندنا هنا كم صورة. بعد ما انتهينا من تحديد الصور الغير مرغوب فيها نقوم بعملية الديليت. نزيل هذه الصور. نلاحظ الآن ما عاد أكو صور ما نريدها موجودة بالفولدر مالتنا، لذلك هسه ننطي كنترول A نحدد كل الملفات، نزيل الداتابيس ونزيل الكود
ونزيل الكود الثاني الفايل الخاص بالكودات، ونسوي عملية كات لهذه الصور وناخذها المجلد الخاص بي. أحمد كنترول في. هسه الصور راحت من الفولدر الكامل الخاص بعملية تمييز الأوجه إلى الفولدر الخاص بقاعدة البيانات. الخطوة الثانية هي نقوم بعملية بنفس العملية اللي صورنا بها وجهي، راح نقوم بها للوجه الثاني اللي أنا قلت لكم راح أسويه لبروفيسور أندرو أن جي. راح نطبق عليه الكود البرمجي اللي سويته، ننطرن ونجيب صورة البروفيسور أندرو أن جي، ننطرن لهذا الكود، وراح أستعين بموبايلي حتى أحصل على صورة البروفيسور أندرو، وأخليه أمام الكاميرا المتصلة باللابتوب، وراح ألاحظ شلون الخوارزمية راح تحدد وجه البروفيسور وتبدأ بعملية أخذ الصور. ننطرن ونخلي الموبايل أمام الكاميرا مال اللابتوب ونلاحظ عمل الخوارزمية. طبعا الخوارزمية الآن تتعقب وجه البروفيسور أندرو من خلال شاشة الموبايل مالتي. لاحظ أنها ناجحة كلش بتعقب الوجه من خلال شاشة الموبايل. جاي أحاول أبعد الموبايل عن الكاميرا الخاصة باللابتوب. الآن وبعد ما انتهى الكود البرمجي من أخذ الصور لبروفيسور أندرو، راح نسوي نفس العملية من إزالة الصور غير المرغوب فيها ونقل الصور إلى الفولدر الخاص بالبروفيسور أندرو ضمن قاعدة البيانات. لاحظوا وياي اللي نسوي، أيضا نعطي كلير أول حتى نتخلص من الشغلات اللي موجودة بالورك سبيس، ونروح للفولدر الخاص بعملية الفيس ريكوجنيشن. راح نلاحظ وجود الصور كلها مثل ما تلاحظون. نحدد كل الصور، ننقلها إلى قاعدة البيانات من خلال كات، ونروح للفولدر الخاص بالبروفيسور أندرو ونسوي بيست. الآن مثل ما تلاحظون صارت عندنا قاعدة بيانات كاملة خاصة بي وبالبروفيسور أندرو. الخطوة الثانية اللي نسويها ورا قاعدة البيانات هي عملية تدريب المصفوفة، العفو تدريب الخوارزمية، عملية تدريب الخوارزمية. نروح للماتلاب ونسمي هذا الكود اللي كتبناه اللي ياخذ لنا الصور باسم معين. أنا راح أسميه take pictures. take pics. take pics.
حتى أميز الكود تيك بيكس عن الكود الثاني اللي راح أكتبه واللي يقوم بعملية التريننج. أيضا الكود موجود عندي واللي يحب يتواصل وياي حتى يحصله راح أنسخ الكود. وبعد ما كتبنا الكود البرمجي الخاص بعملية التريننج لاحظ إنه هذا الكود يعتمد لي على الفريم أليكس نت، وراح أخلي لكم رابط بالديسكريبشن بوكس يوضح لكم كيف تستعملون فريم الأليكس نت. بهذا الفريم كل اللي راح أغيره أو بهذا الكود كل اللي راح أغيره هو اسم المجلد اللي أنا أشتغل عليه. هسه مسماي بالديتابيس، خلي أشوف المجلد اللي أنا مسميه شنو كان اسمه ديتابيس، لكن لاحظ أن الحرف الأول كابيتال، لذلك راح أغير الحرف الأول إلى دي كابيتال. مثل ما تلاحظون include subfolders انطيتها القيمة true حتى يعزل لي كل فولدر موجود بالديتابيس إلى فولدر ثانوي. هنا learning rate initial learning rate، كل باحث بمجال الديب learning أكيد يعرف شنو هي learning rate. نعم. الآن شنو اسم الشبكة اللي أريده يعزل لي إياها؟ أريد هذا الكود يعزل لي إياها. هسه محفوظة باسم save mainnet 1. أنا راح أحذف ال1، راح أخليها mainnet فقط. بعد ما انتهينا من تصفية هذا الكود راح ننطي الأمر run حتى يبدي الكود بتدريب الخوارزمية على تمييز وجهي من وجه البروفيسور أندرو أنجي. ننطي run، أسمي الملف أو الكود باسم معين. راح أسميه training، وأيضا أخليه ضمن الفولدر مالتي بالفيس ريكوجنيشن. ننطي سيف وراح يبدي الكود يعمل على عملية عزل الخوارزمية أو عزل الأوجه من خلال تدريب الخوارزمية. طبعا هذا الكود تنفيذه يتأخر من 8 إلى 15 دقيقة تقريبا. بدأ الكود بالعمل، بدأ الكود كمل الفقرة الأولى اللي هي استغرقت عنده 7 ثواني فقط. الدقة مالتها كانت 51%. طبعا هذه العملية تتأخر عندنا حسب عدد الأوجه اللي يريد نميزها. إن شاء الله راح أوفر ترجمات ثانوية لهذا الفيديو على موقع اليوتيوب من خلال سبتايتلز تظهر أسفل الفيديو. الآن راح أوقف الفيديو حتى ما يصير تشوير زيادة عن اللزوم، وراح أرجع لكم بعد ما تنتهي عملية التريننج. نلاحظ أنها تأخرت قرب 12 دقيقة حتى تنهي لي عملية التريننج. بعد ما انتهينا من عملية التريننج صار كل شيء جاهز عندنا، وقدرت الخوارزمية مالتنا تميز بين وجهي ووجه البروفيسور أندرو. الخطوة الثالثة والأخيرة اللي راح تبقى عندنا هي عملية تجريب الخوارزمية ورؤية طريقة عملها ودقة أدائها. الآن نفتح سكريبت جديد فارغ حتى نخلي به الكود الخاص بعملية الريكوجنيشن. نجيب الكود منه سي كنترول في ونلصق الكود بهذا السكريبت. إذا تلاحظون وياي إنه اللود عملية تحميل لازم نخلي الاسم مال الشبكة اللي احنا حفظناها في الكود الخاص بالتريننج. فهي كانت mainnet.1 سويناها mainnet، فهنا لازم تصير أيضا mainnet. إضافة إلى إضافة إلى العبارة اللي أريد الماتلاب يظهر لي إياها إذا كان ماكو وجه بشري أمام الكاميرا. لذلك وبعد ما سوينا الكود الخاص بعملية الريكوجنيشن ننطرن ونحفظ الكود تحت اسم ريكوجنيشن وننطي سيف. راح نلاحظ إن الكود
يبدي بعملية فتح الكاميرا والنظر إلى الوجه البشري الموجود أمام الكاميرا إن كان وجهي أو وجه البروفيسور أندرو. مثل ما تلاحظون الكود بدأ يتعرف علي وأظهر لي الاسم الخاص بي اللي هو أحمد. بعد هاي العملية راح أحاول أجيب وجه البروفيسور أندرو وأخليه أمام الكاميرا ونشوف اللي راح يصير. هسه أحاول أبعد وجهي عن الكاميرا وأخلي وجه البروفيسور أندرو ونشوف إن كانت الخوارزمية تعمل بصورة صحيحة أم لا. مثل ما تلاحظون أمامكم أعزائي. الآن أساتذتي الكرام بعد ما انتهينا من عملية تجريب الخوارزمية ورؤية دقة أدائها، خلونا نحاول نحصل على صورة ثانية بروفيسور أندرو ونشوف أداء الخوارزمية. راح أحاول ضمن هاي الصورة مثل ما تلاحظون أمامكم، يعني على الرغم من بعد وجه البروفيسور بس الخوارزمية قدرت تتعرف على اسم ووجه الشخص اللي موجود بهاي الصورة. أساتذتي الكرام، الآن وبعد ما انتهينا من عملية تمييز الأوجه وتجريب أداء ودقة الخوارزمية، أحب أبارك لكم لإنشائكم أول منظومة لتمييز الأوجه باستخدام الماتلاب، وأتمنى يكون الفيديو مفيد جدا وخالي من مبررات الملل. أتمنى تكونون استفاديتوا هواي من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.